بابا. حبيبي حمود، شفت بالبصرة يا بابا، راح اعطيك فلوس تلعب بيهن لعب. هاي 100، هاي 200، هاي 300. بابا حمود هنا كلهن 700,000، تشتري بيهم ببغاءات، تصرف على اصدقائك. هاك ابني راح اخليك تلعب بالفلوس لعب بابا، حين كلها بال50. ابوك الله وفقه ورزقه ويريد يفيدك. هاك ابني حبيبي. شنو؟ شنو ابوي؟ شنو؟ فلوس كلها بال50. 30. ما لك شغله، انت تروح للدكان شو تريد يعطونك؟ ابني بس باطل. ها باطل؟ لك طلع عن باطل، احسبها علي يا ابوي، غير مرة انا اعوضك.